صغيرة أنا ولكني قوية. أنمو حيث يعجز سواي. أكبر في الظروف القاسية والجافة، فأوفر الغذاء حين تفشل محاصيل أخرى، وأغذي التربة والنظم الأيكولوجية، وأعزز التنوع البيولوجي. أنا مغذية ولذيذة ومتنوعة الأصناف والنكهات. جذوري ضاربة في الثقافات والتقاليد القديمة، وأنا مصدر قوي للابتكار. أريد مشاركة فوائدي على نطاق واسع مع جميع الناس وكوكب الأرض، ولكن لا يمكنني ذلك وحدي. لذا دعوني أعود إلى مائدتكم. أنا حبة الدخن.